يا بنتي. ايه يا عم؟ يا عم انت نكشت الدنيا ليه كده؟ انا مش قادره اطبق فيهم. الحاجات ايه اللي انت لبسته ده؟ انت مطلعاها ليه كده؟ انت غسلاهم يعني؟ غسيل ايه يا عمرو؟ انا مطلعاهم من الدولاب. وايه اللي انت لبسته ده؟ ما بتردش عليا ليه؟ ايه الترنج اللي انت لبسته ده؟ ماله ده؟ ماله ايه؟ انا مطلعاهم في الحاجات اللي هنا. الحاجات دي هتتشحت. ما انا عارف، ما انا جايبهم من الحاجات اللي انا قلت ده غسيل ده ولا ايه؟ بقول لك هتتشحت. تتشحت؟ انت والنبي انت لسه عايز تلبس الترنج ده يا عم؟ ايه ماله ده ان شاء ما الله؟ لبستش حاجه من الدولاب ليه؟ انا مطلعه الحاجات انا دي برتاح في ده ومطبقاها عشان اشحتها. وده كمان هتشحتيه؟ ايه اللي ده كمان يا عم؟ انت بقالك 20 سنه عندك الترنج ده من قبل ما اتجوزك وهو عندك. جيت اتجوزت جبته معاك في جوازك، عايز كمان تفضل تلبسه؟ وماله؟ يا ابني موديله قديم قوي. ايه اللي انت لابسه؟ ايه لا يا عم؟ ايه لا يا عم؟ البس حاجه تانية من الدولاب ومالكش دعوه بالهدوم اللي هنا خالص. لا بقول لك ايه، انت ظبطت دولابك مع حالي، انما حاجتي انا مالكيش دعوه. يعني انا غلطانه اني عملته لك في عز ما انا تعبانه ومش قادره عشان التيشيرتات كلها؟ ايوه جربت خلاص. بص التيشيرت بقى. انت تعبانه وما فيكيش نفخه. يعني انا تعبانه وعملت لك الدولاب وقدرتك وظبطت لك هدومك وانت لسه عايز انت هتفوقي عليا انا؟ انت بتطلع الحاجات دي ليه دلوقتي؟ ما خلاص. وده ماله ده؟ هتشحتيه ليه؟ ده ماله؟ بص عمل ازاي؟ اقلبه كده على ظهره. ظهره. بص بقى عامل ازاي. هو مكان الغسيل والنشير ما بتنشرش التيشيرت اللي هنا. لازم يطلع العيب عليا. هو خلاص ادم. والبهتان ده من الكلور والغسيل. والله هحط كلور على الاخضر. خلاص هما دابوا، هما جابوا اخرهم. سيبهم هديهم لاي حد يستفيد بيهم وخلاص. طب معلش انا بحب الشورت ده. بص هيقعد بقى يفضل يدور فيهم. بحب البسه ده. مقطوع ومش هيجي مقاسك اصلا. ولع الترنج ده شكلك يضحك. انت مش شايف نفسك في المرايه شكلك عامل ازاي؟ ده موديله يا ابني قديم قوي. انا برتاح في البنطلون بتاعه، حلو. يعني ايه بترتاح فيه؟ بيدفيني كده. والنبي مش لو حد خبط على الباب مش مكسوف لما تفتح الباب بالترنج ده كده؟ ماله يا بنت الترنج ده؟ عادي هفتح له الباب عادي. تفتح يا ابني موديله قديم قوي. انا مش قادره بقى للمناهده. مش قادر المناهده. تستغلي بقى انك تعبانه بقى تشتغلي. هيقعد يدور وهيقعد. ده الشورت ده كمان؟ ده انا بنزل بيه الميه. ما خلاص بقى جرب بقى وحش برضه من الغسيل. ما هو جرب من الغسيل. انت هتقعد. طب ممكن بقى تطبق الهدوم دي؟ يعني انت هتشحتها ولا مش هتشحتها؟ انت هتشحتي كل ده؟ انت ما خليتش عندي حاجه. لا عندك كام ترنج كده شكلهم حلو بتوع اللي انت كنت جايبهم لسه الشتاء اللي فات. وبقى هات لك بقى ترنجين حلوين. وعشان خاطر اقلع الترنج ده كل ما اشوفك هقعد اضحك عليك بالترنج الجنس ده. طب ده بقى لا، انا مش هفرط في ده يا عمرو والله العظيم شكله وحش. شكله وحش قوي. طب وده ماله ده؟ انت فاكر يا عمرو ده كنت جايبه امتى؟ كنت جايبه يوم خطوبتنا. طب وايه المشكله؟ ايه المشكله؟ ما هو يتلبس. بقاله كام سنه بقى؟ خلاص موديله قدم. انا بستعذ بالحاجه بتاعتي القديمه، انت مالكيش عزيز. طب اوعى بس كده بلا انا بستعذ. اوعى يلا غير واطلع بره يلا. لا انا هقعد بده. والله العظيم شكله وحش ده عليه. عجبني وهقعد بيه. ومش هشحت ده بالذات. يعني انت هتشحت ده كله جت على الترنج اللي انت لابسه ده؟ الترنج اللي انا بحبه. والله شكله وحش. شكله بيضحك عليك. موديله قديم قوي. هو عاجبني. انا كنت مخبيه اصلا منك في الدولاب عشان ما تلبسوش. زعلان على الحاجات دي والله كده. زعلان والله. والله زعلان عليها. شحاتي يا اختي شحاتي. طب اقلع ده كمان. ده مش هيتقلع. اوعي بقى. انت حر.